ما بين ذواتنا وذاته بعد المشرقين وما لا يقاس بالمسافات، ورغم هذا نشعر بالقرب حين ننادي لله درك يا علي. وكم يونس في حوته يراك الخلاص. خلص من الحوت الغريق سجينا، وانبت على إلهامي اليقطينا. إني ذهبت مغاضبا إذ إنني خيبت في الشعر الفصيح ظنونا، وصرخت في الظلمات إني مسني قحط فأرسل بالرياح مزونا، واملأ جراب قريحتي إذ أنت ما أقصيت في طلب الهوى مسكينا. إني أراك إذا استغثت بشدة كافا تكون إلى المغاث ونونا. ما أروع التوصيف حين يقال في حب الأمير لقد غدا مجنونا. لله درك أي إعجاز هنا مذ كنت في خير البطون جنينا. والكعبة الغراء شق جدارها وغدون أحجار القواعد طينا. رفع الخليل قواعدا ففلقتها كالسيف يفلق هامة وجبينا. وضعتك فاطمة أتلك رخامة أم أصبحت عرشا إليك مكينا. والشق في البيت العتيق أخاله ركنا سيبقى للقيام ركينا. أنا أطوف سبعا حوله كي لا أكون بنيتي مغبونا. فأنا ببحر الطائفين وموجه لا أبتغي إلا هواك سفينا. لله درك من سلالة غالب ضمت أصيلا لا تضم هجينا. ولأنت باب مدينة العلم التي حصنتها يا بابها تحصينا. يا أيها النبأ العظيم ولا أرى نبأ سوى المختار كان قرينا. يا نفس أحمد يا أخاه وطاب من حقا يؤاخي صادقا وأمينا. يا زوج بضعته التي قد طهرت قد نلت كنزا بالبتول ثمينا. بوركت منزلة أرى موسى به وأراك دون تحفظ هارونا. لله درك يا علي، لله درك أيها المقدام في يوم الكريهة تخرس الملسونا. فالحرب فن قبل أن تأتي لها، وأضفت فيها يا علي فنونا. إذ كشفت عوراتهم في الحرب من فزع، وابن العاص فر لعينا. وبيوم بدر كنت ضيغمها الذي قد صان بالسيف الصقيل عرينا. وكتبت أحدا في سطور النصر بل جاورت في صفحاتها صفينا. وبخيبر تلك الزنود شواهد لم تدح فيها بل قلعت حصونا. ومتى رفعت إلى الرسول بيارقا قد جئت نصرا للرسول مبينا. لله
درك تجمع الأضداد في سحر وتخطف بالبريق عيونا، إذ بالأكف على الرؤوس بمسحة تهب اليتامى رحمة وسكونا، وبنفس تلك الكف تردي ظالما وبذي الفقار تمرغ العرنينا، وتنام في جوع وأنت خليفة وسخاء كفك أشبع المسكينا، وأراك في الهيجاء مبتسما وفي محرابك البكاء والمحزونا. لله درك في الهوى من ملهم، إذ كنت حبلا للبيان متينا، ما زلت سرا لست أدركه، فما عاد الفطين إذا رآك فطينا، يا لوحة بيضاء غاب نظيرها من راسم لا تقبل التلوينا. فتن الورى بالغيد والشيعي في حب الأمير لقد غدا مفتونا، يهواك دون تكلف من مهده وبلحده، إذ يسمع التلقينا ويراك رأي العين ليس توهما، وتكون إن نزل البلاء معينا، ولو الغطاء تكشفت أستاره ما ازداد إلا في هواك يقينا، ما ازداد إلا في هواك يقينا.